سلام بنات، غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. الوغ الخبر الجديد المهم هو انه ان شاء الله من هنا حتى رمضان يا ربي الا قديت فريمون غنحاول ندير لي فيديو كامل باش انني ندير لكم فيديو في النهار. دونك ان شاء الله الا قديت ابارتيغ دو نورمالمون ابارتيغ دو البارح، مي انا نقول لكم اوفيسيالمون هكا هذا النهار ونتونجاجا معكم كم نعرف راسي ما نديغايش. دونك فيديو كل نهار مع 4 العشيه ديال لوروب ومع 2 ديال المغرب. الوغ ملي كنوصل قبل ما نوصل ملي تنكون في الخدمه ديك الساعات كنبدا كنفكر شنو غندير. المهم كنت كنقول لكم البرد هذا النهار بدينا ب7 ومكملين ب20. ما 20 شكلها غتسخفني هذا 20 بها راني مزنقه. دونك ملي كنكون في الخدمه عرفتي راني كنهضر بزاف، ملي تيكون عندي بزاف الحاجات ملي تيكون عندي بزاف الحاجات اللي خاصني نقولهم كنهضر بالزربه، وهذه حاجه ما مزياناش. غنحاول نبدا نهضر بشويه بحال اللي كتبغيو ونهضر بالعربيه بزاف بحال اللي كتبغيو. ملي كنكون في الخدمه كنبدا كنفكر مع ديك الثلاثه كيبدا كيجيني شويه جوع، كلشي كنسمعها كتبقبق. ديك الساعه كنبقى كنفكر شنو غادي نوجد. اي دوكو دائما فوق ملي كنجي ندخل للدار كندخل وانا مدخله معايا بوستيت بحال هكا اللي كنكتب فيها لي روسيت اللي غادي ندير. بون با فورسيمون دائما كيداروا هاد لي روسيت. شي نوبات كنمشي عند مهدي بوغسي تنقول له شنو غنديرو، تيقول لي لا ما بغيتش هادي، ما شوتيش في هادي، ما ديريش هادي، والبلان كيتقلب. المهم انا دابا بالورقه ديالي غندخل للدار وغنشوفوا شنو غندير. يلا قولها ايناس اوني لي 8 جور دو رمضان. دونك اليوم 8 في رمضان ان شاء الله، وغنحلوا الكالندريه ديالنا ديال لافون اللي كل نهار عندنا فيه شي حاجه افير. هاد فوالا شكون غتحلو مالك ولا ايناس؟ فوالا مالك تحل. يلا فازي حبيبه. Allez, au début, Allez. j'aide mes parents à dresser une jolie table pour l'iftar, rupture du jeûne. دونك هاد النهار غتوجد معايا الطبله. اوكي الوصفه الاولى اللي غادي نبداو بها هي غادي نديرو ان غرانولا. ان غرانولا لإناس وملاك فاطمه ياخذوا دي سيريال اللي هما مصوبين مشرين في الزنقه. دونك غنحاولوا نصوبوا الغرانولا ديالنا. بور سولا 100 غرام تاع لي فلوكون دافوان، شويه تاع لي كرونبيري سيشي، اللوز مهرمش والزبيب. خصنا 60 غرام ديال لا كاسوناد. الوغ في لا روسيت اوريجينال دايرين فيها لو سيرو داغاف، مي انا ما عنديش، غندير معلقه كبيره ديال العسل. بالنسبه لي فخوي سيك اللي غيكون في قلب منه دونك غادي نزيدو شويه نتاع الزريعه، غادي نزيدو دي نوازيت، وغادي نزيد الكوك. فريمون هذا نوازيت الكوك راه هادشي كلشي عيني ميزاني على حسب لا كونتيتي كيفاش نتوما بغيتيو هادشي يكون داير. وغادي نديرو شويه تاع لو شوكولا نوار باش يكون هاد لي فلوكون دافوان ديالنا يوليو او شوكولا. اي بور فينير ملي غادي يطيبوا داكشي كامل غادي نجيو غادي نزيدو لي بيتي كوبون ديال الشوكولا. المهم طرفه ديال الشوكولا هكا صغيورين غادي نزيدو مع لو ميلونج. المهم خليكم معنا. والمساعده ديالي هذا النهار هي الوغ البنات غادي خصنا نورمالمون في لا روسيت انيسيال دايرين لويل دو كوكو. انا ما عنديش لويل دو كوكو دونك قلت سي با غاف غادي ندير شويه تاع زيت بلديه صافي كو دو بيان. دونك خصنا 20 غرام تاع زيت البلديه. نسيت ما قلتها لكمش المقادير. دونك غندير 15 باش ما نجيش مزيده. وغادي خصني دونك غندير واحد معلقه كبيره قد هكا ديال العسل فوالا. وغادي نزيدو عليها 60 غرام ديال لا كاسوناد. الكاسونات هو هذاك السكر اللي كنديرو فيه، كندير به انا الكراميل ولا كندير به سورتو في لي كريب. كتصوب لي كريب وكتغير بالسكر هذا كيجي سوبر. اي بور فينير غادي نزيدو 60 غرام ديال الماء. بالنسبه لهذا لو ميلونج هذا نتوما غادي ديروه فوق البوطه وانا غنديرو في الترموميتر. دونك هادشي غنديرو 3 مينوت 50 دوغري فيتيس دو. دونك جونغ بحال اللي غادي نحركو بيدينا على ما يسخن ويتخلطوا جميع العناصر. الثانيه. وهاد الوصفه هذه كنديرها كل عام
كنت كنديرها كل نهار. هاد العام ما كنديرهاش كل نهار، كنحاول نبدل شويه. هما هاد البطيبيطات الوغ انا كنعجنهم على قبل. نوبا ما جاش على نكون نصوبهم، بما اننا دابا حنا كل نهار غطيحوا فيهم شي نهار كيتصوبوا. دابا مازال عندي في الكونجيلاتور، ملي كنعجنهم صافي المهم كنطيبهم لشي وكنقطعهم بالمقاس باش ملي كيديكونجيلاو ما عادش ماشي عاد خاصني نقطع. وهاد النوبه هادي درتهم صغيورين فريمون، القياس جاني صغير. ولا نتوما شفتوا بارابور ليدين. نوبا ما نجي غنزيد نكبر شويه، هادو كيجيو جوج عضات المهم زوينين. ودابا غنجيو نشوفوا لا فارس ديالنا. الوغ بالنسبه لافارس انا هذه عندي لا باز دو لا باز. صافي دير شنو خاص يكون فيها هاد لا باز؟ غادي يكون فيها فروماج محكوك، كاشير محكوك، المايس والكورنيشون. شنو كله يتزاد؟ كيزاد زيتون خضر، وكنزيد الطون اللي غادي نزيد دابا. بالنسبه لا بريباراسيون شنو كندير فيها؟ دونك هادشي هذا كنزيد عليه مايونيز، كنزيد عليه فروماج بحال هذا نتاع بوك، ولا فروماج اللي تيكون اتارتيني اللي تيكون خفيف، وكنزيد عليه الكيتشوب ومليحه والابزار وطاباسكو وصافي. Ça va être tout simplement le potager ماشي potager, c'est un velouté de courgettes. donc كناخذ انا دو كورجيت كبار. راكم عارفين حنايا هنايا عندنا ديك لي كورجيت الخضر كبار. سينو المهم القياس 600 غرام تاع الكورجيت. درت معاه 600 غرام ديال الماء مليحه والابزار، لو بويون نتاع لي ليغوم. وصافي غنخلي هادشي كامل يطيب. ملي كطيب كتزيد عليها طريف ديال الزبده ولا باش كيغلي، واحد 3 ولا 4 ديال لافاش كيغلي، وكتميكسي كلشي. ديالنا كنخليها حتى تشرب ديك لو فروماج هذاك، ما كيبقاش ديك لو فروماج باين، حتى يولي كريمو ما بين الكفته والفروماج. هذه لا غوسيت نتاعي انا عطاتها لي قبيله في الطوموبيل ملي صورت لكم لانترو. ديك الساعات قالت لي راه صوبه هذه راه كتجي زوينه. دونك غادي نجي وغادي نديرها في لي فون دو تارت، دي فون دو كيش ماشي لي فون دو تارت. دونك انا عندي هادو هكا صغيورين. فوالا جيسي دو فير دي تروك صغيورين كوم سا كنبدلو زعما كناكلو بزاف الاشكالات مي ما كتكونش لا كونتيتي كبيره بزاف. غادي ناخذوا باش غادي نديروا لا بريباراسيون ديالنا فوق الكفته. غادي ناخذوا بيضه. هي نورمالمون انا ملي كندير اون كروند كيش كندير 3 البيضات و3 معالق نتاع لا كريم فريش و3 معالق نتاع الحليب. مي دابا قلت القياس اللي عندي جوبونس بيضه كافيه مع شويه ديال لا كريم فريش يعني ميزاني، شويه د الملح يعني ميزاني، نتوما يعني ميزاني. انا كنفيلمي دابا انا كنوجد العشاء. غادي ندير اللحم بلا ريكو او ميم طون كنهضر مع الاخوات قبات الكوكوط. هلا تنوريك. المهم بما اننا مجموعين في بلاد وحده، كل وحده فينا في بلاد، كنهضروا بعضياتنا. نقدم لكم ليله الا ما كتعرفوهاش وبئام.
المهم اللحم بلا غيكون ان شاء الله العشاء. المهم دابا حتى سالات العطريه كامله، عاد لقيت راسي ما خاصنيش نديرها حيت تلفوني كنهضر معاهم. مي بون فوالا الناس اللي ما كيعرفوش يطيبوا اللحم بلا غيكو قاعد كتعلموا. انا فرانشمون دائما كنحل قبالتي الكتاب هذا نتاع رشيده امها واش كندير فيه كلشي. كندير اللحم ملحه والابزار والسكينجبير والزعفران وتومه وبصيره مشلضه ومطيشه مقطعه طريفات صافي، وغادي ندابع عليها الماء وغادي نديرها طيب. مي نورمالمون خاصنا نديرو اللحم يتقلى فوق الطنجره مع البصله والزيت ومليحه والثومه ومطيشه، وعاد ابخي نزيدو العطريه كامله. فوايي دونك انا تلفت وانا كنهضر. لو فلوتي د كورجيت ديالنا هو دا وجد. دونك غنديرو كاسرونه باش ملي غادي نجي نسخنو هادي التمنيه لارب. فوالا نعطي البنات اوسي العشاء دابا. المهم البنات انا راني خدامه كندير لا ديكت الاناث اي او ميم طون كنصوب هادشي. كتبتي لا كناي لي ماي الوغ ها هو دا الموسلي ديالنا، ها هو دا وجد لو غرانولا ماشي لو موسلي، ما عرفتش كنعيط الموسلي. فوالا ها هو دا فريمون كروستيان. سي بون سي بون ايناس. يلا برون تيان هاد هذا ديالنا غادي نجيو وغادي ناجوتيو له غناجوتيو له الطريفه ديال الشكلاط. الا عندكم نتوما الشكلاط ما عندكمش هكا كلكم طابليت ديال الشكلاط القياس اللي نتوما بغيتيو ديرو غادي هذا غتهرسو ولا تدوزو في الترموميتر الا عندكم الترموميتر. وانا جو في الكونسيرفي في هاد لابواط هادي هكا هيرميتيك. فوالا انا نقول لكم هادشي شحال خاصو د الوقت باش يتنكل. البنات راهو هذوك في بلاصتهم. المهم وقع لي واحد المشكل. ان فيت شنو وقع سي كو وي هو مشكل صراحه مشكل. سي ملي مشات ايناس، ملي مشاو البنات المغرب ايناس وملاك، ملي كانوا كيجيو ينعسوا بالليل ملاك ما كتبغيش تنعس غير مع ايناس وتنعس معاها في الناموسيه. اوكي دونك 15 يوم كامله وهي كتنعس مع ايناس في الناموسيه. ملي جات لهنا النهار الاول بدات كتبكي، قلت اوكي خليها موحشاها، خليتها تبكي بقات سيمانه. المهم بوغ فو دير دابا رجعت لو 22 افريل ومازال بناتي كيعسوا بجوج في ناموسيه وحده. سكي مينيون سي كو كيبقاو هكاك بجوج بهم هكا الراس على الراس. تخو سا سي مينيون خواتات وكل وحده بليستوار ديالها. سي كوا مالك ليستوار ديالك نتينا؟ مونطر موا سي كوا طون هيستوار، وريني. Malak a la petite souris ou Inès Boule et Bill. Et ça s'appelle comment? Qu'est-ce qu'on a dit? Ça s'appelle comment? Les bandes? Les bandes dessinées. Les bandes dessinées. Et toi? Ça c'est mon meilleur ami. C'est ton meilleur ami. Okay, mais bon d'abord le problème هو انه ولاو كينعسوا لي بجوج هنايا. ما بغيتش ناموسيه ناموسيه ديال ايناس كتكبر كتولي دو بلاص، ما بغيتش نرجعها دو بلاص حيت صافي ديك الساعه السور. دابا كتنعس معاها وابخي كنهزوها لبلاصتها. يلا صافي يلا بون نوي. Je vous aime. Bonne nuit maman. Bonne nuit maintenant. Yalla, bye bye. Malak, assis-toi. Hop. Alors, هذه 8:30 ساليت. الطنجره كطيب. عرفتي شوتي في واحد الحاجه ومازال كنفكر واش غنديرها ولا ما غنديرهاش. مي جي ترو اونفي فريمون. مي دايره البطبوط ولا السوب ولا كيش نقول واش نحبس فيهم ولا نزيد. سي اللي غنحبس ونولي ريزونابل. وغدا شكلي غدا في الصباح غندم، دونك غادي نبدا بها اول حاجه. مي دابا جو بونس خاصني نكون ريزونابل بداكشي اللي وجدت. اي بي فوالا دونك دابا غنهبط نوجد السينيه، نوجد الطبله وغادي نكس نرتاح على ما تجي. جو بونس المغرب دابا ولات واحد 9 البارح كانت 29 دقيقه، صافي دير هاد النهار تكون واحد 23 ولا 24 دقيقه. دونك مازال الوقت نرتاح شويه. بون انا من هنايا دابا غادي نقول لكم بسلامه، حيت ملي كنفطر ما كتلقاونيش، ما كنعرفوش تلقاوني كاع. خصني نوريكم واحد لاكلاص الليله، غنوريها لكم وغنقول لكم بسلامه. وغنتلاقاو غدا ان شاء الله مع 2 ديال المغرب 4 ديال الغرب في فيديو جديده. باي باي.
الخير.